اسبي. وعندنا عفاك هنايا الونغاسيون. ولاحظ معايا مزيان الله يرضيك، لاحظ معايا مزيان وبرويه، لاحظ معايا مزيان وبرويه. الونغاسيون. وعندنا هنايا عفاك اسبي. اسبي ديال من تيكون لمن؟ اسبي ديال من؟ دون كورد. مظهر حبل كامل، يعني الواقع، صورة حقيقية. الونغاسيون ديال من كتكون؟ دان بوان، لنقطة، دان بوان ام باغ اكزومبل، دان بوان ام. غنعاود نرسم دوك الرسومات اللي كانوا حنلقاوكم، غنعاود نرسم هنا. انت لاحظ معايا مزيان. عندنا هي معلم، عندنا هي كوب. ها هي الاستاذ غيعطيك لا كوب مرسومه، انت مثلا غيعطيك هاد لا كوب مرسومه. انا ندير معاك امثله، متخافش، غندير معاك امثله وغنحاول ما نعاودو هادشي كامل في الامثله. دونك مثلا عندنا مثلا سنتيمتر باغ اكزومبل، وعندنا هاد ايكغيك عندها مثلا هي بالميمتر باغ اكزومبل. نرسمو واحد بلاصه اسبي عطينا تدريجات مدرج مثلا، ولا يقدر يكون ما مدرجش. المهم انت راك عارف، ما كاينش مشكل. وغنرسمو واحد المثال ديال اسبي، مثال معين ديال اسبي مظهر حبل مثلا، مظهر حبل مثلا. يا راه الدراري تبعوا معايا الله يرضي عليكم، وحاول ما امكن تبارطاجي، بارطاج او ماكس. الله يرضي عليك بارطاجي وطاغي، دير طاغ ودير بارطاج. هذه هي خدمتك هذه مسؤوليتك. البارطاج والطاغ مسؤوليتنا جميعا، تحت شعار البارطاج والطاغ مسؤوليتنا جميعا. المهم عندنا طرق باغ اكزومبل، بارك يعني باغ اكزومبل. وماشي انايا باغ اكزومبل عندنا زوت، يعني هاد النقاط باقي ما وصلتهمش الموجه. عندنا نقطه ان، وتصنت ليا مزيان. عندنا هاد النقطه ان شنو سميناها داك المره؟ سميناها استاذ فرون، تخي بيان. فرون شنو كيتسمى؟ كيتسمى مقدمه الموجه، مقدمه الموجه. ها هو فرون مقدمه. عندنا عفاك هنايا شنو؟ عندنا هنايا فاك لا سورس اس، تخي بيان. عندنا عفاك هنا شنو؟ عندنا عفاك 2 سنتيمتر، عطاني الاستاذ مدرج. عفاك اسبي ديال الكور تيكون عندنا هنا الانستون تي واحد مثلا، كنا درنا داك المره 20 ملي سكوند باش نمشيو بنفس المثال 20 ملي سكوند. يعني شنو الواقع ديال هذا؟ يعني صوره اخذت للحبل، لاحظ معايا، صوره اخذت للحبل عند لحظه 20 ملي سكوند. صورنا الحبل في لحظه ديال 20 ملي سكوند. مرحبا مزيان. شنو غيوقع لك الاستاذ؟ دونك هنايا مجموعه من النقاط مرسومين، يعني هذا الواقع ديال الحبل. انا غنسولك سؤال واحد، ما هي بالعربيه، ما هي حركه ام للمره الاولى؟ ما هي حركه ام للمره الاولى؟ دونك غتجي انت شوف معايا، للمره الاولى غتجي انت غتحط قلم الرصاص في النقطه ام. هي حيت ام مقدمه، ام فرون. غتقول شنو جاي الفرون، شنو جاي قبل منها؟ جايه طالعه. دونك بوغ لا بروميير فوا ام غدير موفمون فيغ لو او، بوغ لا بروميير فوا. تخي بيان. غنقول لك انا اجي نفهم، انا قبل ما نكمل هنايا اجي نفهم انا وياك شنو هي ايلونغاسيون. شنو معنى ديال ايلونغاسيون؟ بالنسبه لاسبي حنايا بسطناه وقلنا بان اسبي راه بحال كنقولوا اون فوتو بريز ا لانستون تي ان. جيت انا صورت لا كورد في 20 ملي سكوند، لقيت واحد النقاط باقا ما وصلتهمش لوند، ها هما لقيت واحد النقاط تيتحركوا، صافي هادشي اللي كاين. شي وحدين كاينين في الماكسيموم، شي وحدين كاينين في البوزيسيون ديكيليبر كتسمى، ولا البوزيسيون دو روبو، شي وحدين كاينين في المينيموم. تخي بيان مزيانين انا وياك، مزيانين. كنجيو انا وياك هنا خاصني نفسر لك شنو هو ايلونغاسيون. شنو معنى ايلونغاسيون؟ تنجي انا وياك هنايا تنرسم انا وياك عاوتاني هي واحد المنحنى، ها هو واحد المنحنى باش ندير انت التفريقه. لاحظ معايا مزيان ولدي الله يرضي عليك، انا غنقول كلشي. عندنا عفاك هنا ايكغيك كيبقى دائما بالمليمتر، حنا غنتكلموا عليه لاحقا، ها هو ما عندناش مشكل فيه. وتيبقى عندنا عفاك هنايا الانستون تي. شو معايا هنايا عندنا الوقت، وهنايا شنو عندنا مسافه. الفرق بين ايلونغاسيون اسبي هو ان لاكس كيكون عندنا هنا افيك ديستانس، ولاكس هنا تيكون عندنا لاكس دو طون. مزيان. لاكس دو طون اللي هو مثلا عندنا هنايا الميلي سكوند. تخي بيان. سمحوا لي مزيان. تخي بيان. غنجيو انا وياك عاوتاني هنايا، غنقول لك مثلا انايا هنا شنو هي ايلونغاسيون. ايلونغاسيون باش غنبسطوها هنايا سي اون فيديو كي raconte le mouvement de M. يعني هو عبارة عن فيديو يحكي قصة حركة M.
كيحكي لنا القصه بالعربيه. في القيصر شنو كنقول لي زايد؟ تنقول لهم التبرقيقه ديال ان، تيجيب لنا التبرقيقه ديال ان. دابا الا كان شي واحد فيكم تما حاضي غير لو بوان ان بوحديتو، حاضي داير واحد لي جوميل بحال ما هكا وحاضي غير لو بوان ان، وتنقولوا له عاود لينا شنو كتشوف، شنو غيقول لينا؟ غيقول لينا، انا نقول لك، انا غنجاوب، غيقول لينا تنقول للتلميذ عا ولدي، تقول لي استاذ باقا نقطه ام ما تحركاتش، امضرا مازال غوبو، امضرا مازال غوبو، امضرا مازال غوبو. شنو كيلاحظ؟ كنلاحظوا بان لو بوان ام شنو كدير؟ كتسنى توصلها لا بيرتورباسيون، خاصها واحد لا ديوغي، ولا لا؟ اييه. شنو سمينا حنا ديك لا ديوغي نيسيسير pour que la perturbation arrive au point M؟ شنو سميناها؟ سميناها لو روتار temporel، سميناها لو روتار temporel. اذا فوقاش وصلت هنايا اللوند الام؟ وصلت 20 ملي سكوند. اذا انت دابا هنايا الا خدينا مثلا عندنا 5 ملي سكوند، عرف بان ام اش غيبقى لها؟ شوف كتسنى 5 سكوند باقا ما تحركاش، 10 سكوند باقا ما تحركاش، 15 باقا ما تحركاش، 20 تحركات، دونك غتبدا تحرك من هنا تما غادا الموفمون. داكشي علاش بعض المرات الاساتذه سامحهم الله تيقولوا لي زينب الا كنتي في اسبي لو فرون تيكون من هنايا، ولا كنتي في ايلونغاسيون لو فرون تيكون من هنايا. لا، حشومه عيب، ما خاصناش نقولوا هاد لافراز. علاش؟ لان كاين عندنا فرون واحد، كاين عندنا مقدمه وحده اللي كنشوفوها في المظهر، اللي كنشوفوها في لاسبي. في الايلونغاسيون ما خاصناش نقولوا له مو فرون، حشومه. علاش؟ لانه حنايا اصلا كنقراو ليلونغاسيون كلها كنقراوها بالنسبه لان سول بوين، نقطه نحكي قصتها. ما كاينش فرون. لو فرون كاين عندنا في لاسبي. متفقين وليداتي؟ ما تبقاش حافظ ليا كتقرا ليا قرايه عوجه، حشومه غتاثر عليك. اذا عندنا لو فرون كاين فقط، هاد لو مو فرون تنقولو فقط في اسبي، ما يمكنناش نقولو في ايلونغاسيون. عيب. مزيان. ملي كنقول ليه تنقول لي استاذ هدا، تنقول له شنو وقع لك؟ تيقول لي لا بيرتورباسيون وصلت الان، تنقول له شنو غيوقع ليها؟ تنسولك انت ديك الساعه، تنقول شنو غيوقع للبوان ان؟ تتقول لي استاذ غيدير غيطلع. علاش؟ حيت جايه طالعه. اذا شنو غيوقع ليه هنايا؟ غيطلع زوت زوت، المهم سمحوا لي، زوت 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 اتسيتيرا. تلقاو دي بروف عاوتاني سامحهم الله تيقول لي زين باننا بغينا ندوزو من اسبي ايلونغاسيون، تيكفي انك هادشي ديري باق وتقلبو. ما كاين لا تقلبو لا ما يقلبك، راه كيتقلب بوحديتو، تيتقلب بالفهام، كيتقلب بالعلم، لانه لاسبي انت صورتيه بحال ما هكا مزيان، ولكن ملي كتاناليزي كدير لاناليز ديال لاسبي كتلقى بان النقطه ام اول موفمون غدير غتطلع. علاش؟ لانه حنا بحال كنجرو تحت منها هاد التخربيقه، كنجروها تحت منها. اذا اول حاجه غدير، انا اللي كنت واقفين اول حاجه غندير غنطلع، من بعد غنهبط اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. متفقين انا وياك؟ متفقين. اذا هذا شنو سميتو ايلونغاسيون. ايلونغاسيون شنو داك المره قلت لكم بان هادشي كامل كنجبدو منه شنو؟ لاحظ معايا، هاد لاسبي كامل كنجبدو منه شنو؟ تنجبدو منه لي ديستونس، تنجبدو منه المسافات، المنحنى كنجبدو منه المسافات. وهذا اللي عندنا هنايا شنو كنجبدو منه؟ كنجبدو منه لي طون. شنو هو اول طون كنجبدوه؟ هو هاد النقطه هذه اللي عندنا هنا اللي هي 20. شكون اللي ديك النقطه اللي عندنا هنا هي 20؟ هي لو غوطار ديال ان. اول بوان، اول موفمون، اول حاجه كيتحرك فيها البوان عندنا في لونغاسيون سي لو غوطار طومبوريل، هو التاخر الزمني. يعني الا قال لك استاذ حدد التاخر الزمني ولا ديتيرميني لو غوطار طومبوريل وعندك في لونغاسيون، ما تحسب ما تفكر ما والو، غتقول الاستاذ غرافيكومون طو ام ايكال 20 ملي سكوند وتمشي بحالك. انا وياك زوينين، الاخرين ما زوينينش حيت ما معاناش، الله يسهل عليهم. دونك ولا دابا لي ديستونس اللي كنخرجوا منها شحال كاين عندنا من ديستونس؟ كاين عندنا جوج، هما عندنا جوج. ولي طون اللي عندنا من هنا شحال عندنا من طون؟ عندنا حتى هما جوج. يا سلام يا سلام يا سلام. شحال عندنا من ديستونس اسيدي؟ عندنا استاذي العزيز الجميل، عندنا ديستونس كيف؟ ديستونس باركورو، نقدروا نخرجوا لا ديستونس باركورو هيا à l'instant T1. à l'instant T1. شكون هي لا ديستونس à l'instant T1؟ هي دي اللي كتساوي لنا اس ام اللي كتساوي لنا 2 4 6 8 10 سنتيمترات، 10 سنتيمتر، 10 سنتي، خلوها المصريين 10 سنتي. مزيان. ولا بغينا هنايا شنو ممكن نخرجوا من هنايا عاوتاني؟ ممكن نخرجوا لونغور، ممكن نخرجوا لونغور دوند، ممكن نخرجوا لونغور دوند. متفقين انا وياك؟ اللي كتسمى لا بيريود سباسيال. كاين عندنا بيريود طومبوريل هي تي، كاين عندنا بيريود سباسيال اللي هي لونغور دوند لوندا.
لونغور دونك لوندا من وين لوين؟ يا اما من هون لهون بالسيلو احمر. من وين لوين؟ يا اما من هون لهون لوندا، يا اما من هون لهون لوندا، يعني من الماكس للماكس، يا اما من المينيموم للمينيموم لوندا. صافي اخويا، صافي اختي، اختي اخويا، صافي. دونك لوندا اللي عندنا كتساوي لنا كيف؟ كتساوي لنا 4 سنتي، 4 سنتي. اذا هنايا ما يستخرج غرافيكمون من هاد الميديان هما جوج حوايج. بطبيعه الحال مازال داكشي اللي عندنا لتحتنا ما يمكنليش نكتبو في الحائط، هو شكون؟ دو بوان فيبر اون فاز، دو بوان فيبر اون بوزيسيون دو فاز، العوينات خدامين. انا وياك زوينين، انا وياك زين، انا وياك زوينين، مزيانين، مرتاحين، ناضيين، واعرين. هاكا قول انا واعر. راه ما يمكنش يعترفوا بالجمال ديالك الا ما اعترفتي انت بالجمال ديالك. اول حاجه وقف قدام المرايه قول انا بوغوس، انا زوين، انا واعر. سي لا ميم شوز تقولها ملي كتقول هذا الشيء وكتكون خارج الزنقه، ما كتبقاش تشوف عباد الله تيقولوا ياك ما تيقول لي فاك هذاك خايب، ياك ما الاخر تيقول لي خايب، يعني كتخرج عادي. نفس الشيء حتى في المعرفه ديالك، بقى تقول انا ناضي، ولا انا في طور نضو، انا في الطور نولي ناضي، باش حتى انت وماشي حتى تقول انا خايب. هو واحد كيشوف المرايه تينوض الصباح كيفاش تقول انا خايب، ملي تيكون خارج سي نورمال غيبقى غادي ومنوي، ناري كيضحك عليا، ناري كيعيبني، ياك سي لا ميم شوز. دونك الا بغيتي تكون مزيان خاصك انت اول حاجه تامن براسك، تامن بقدراتك. ما يمكنلكش انت ما مامنش بقدراتك ويامنك بيه واحد اخر. ما علينا، انا غنبدا نغوت ماشي مشكل. لو طون شنو ممكن نجبدو من هنايا؟ ممكن نجبدو لو غوطار، ممكن نجبدو لو غوطار تومبوريل، التاخر الزمني، غوطار تومبوريل، غوطار تومبوريل طو، باغ اكزومبل طو ام زوت. شكون هو الطو ام دابا مبيانيا؟ مبيانين يا سيدي، مبيانين يا وليدي. طو ام كتساوي لنا 20 ميلي سكوند. من اين لك هذا؟ من هذه النقطة. ايوا وعندنا يا سيدي عاوتاني واحد لا بيريوسيديتي، بيريوديسيتي، لا بيريوديسيتي. عندنا هنايا عافاك تي زوج، عندنا من الماكس للماكس هنايا عافاك عندنا تي زوج، وعندنا من المين عندنا هنايا واحد تي. يعني الا كانت عندك هنا 20 25 30 يعني 10، يعني لا بيريود. انت ما تسوقش في دوك الكلمات، يعني لا بيريود، لا بيريود صديقي، لا بيريود تي نقدروا نعرفوها شكون هي. سي لا بيريود تي اللي كتساوي لنا 10 ميلي سكوند. جميل جدا، ممتاز، رائع. دابا الله يجازيك بخير غنحلو واحد الخانه هنايا باش انت تولي نورمال، باش انت تبقى نورمال. غنحلو واحد الخانه هنايا غنشوفو شنو هما العلاقات اللي كيجمعوا لي لي غروندور من هنا لهنا. شكون يعني الا عطيتك هذا واش تقدر تلقى لوندا؟ تيلميذ كيقول لي استاذ لا ما يمكنش. كنقول له علاش؟ تيقول لي استاذ حيت حنا لوندا قلتي لنا كتجي من هذا. ولكن راه كاينه علاقات، واخا تكون هنا ممكن تستنتج هنا، واخا تكون هنا ممكن تستنتج هنا. دوك كيعرفوا بعضياتهم، دو سو سون دي فامي اللي كيعرفوا بعضياتهم. باش كيعرفوا بعضياتهم؟ بلا فيتاس. لا فيتاس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لوندا سوغ تي. دونك هذه علاقه رقم واحد خصك تعرفها. ثاني علاقه شكون هي؟ هي لا فريكونس، يا اما ان يا اما اف كنسميوها، هو ان سوغ تي. متفقين حبيبي؟ ثالث علاقه شنو هي؟ هي ان لا فيتاس كتساوي لنا شكون؟ لوندا فوا ان. دونك ثالث علاقه. وتوليو عندك سواء تكون هنايا سواء تكون هنايا ممكن تستنتج لي غروندور كاملين، ممكن تستنتج لي غروندور كاملين. باقي العيانين، باقي العدد ناقص اليوم. واخا قلت لكم بانه خاصكم ديروا لي لو ماكسيموم ديال البارطاج، لو ماكسيموم ديال لي طاك، باش لو ماكسيموم ديال لي زيليف يجي يتبع معانا. بغيت لو ماكسيموم يعرف معانا، يعرفنا حنا كنقراو، يجي يقرا معانا، يجي يستافد معانا. مرحبا به، مرحبا بكم. انا نعترف لكم بواحد المساله. هذا الاسبوع كيف ما كتعرفوا نتوما كاملين الانسان تيدوز من المورال ديالو تيكون طالع، المورال ديالو تيكون هابط. هذا الاسبوع داز عندي انني المورال شويه ماشي هو هذاك، ولكن تنتحمس جد متحمس الاسبوع المقبل ان شاء الله بحول الله، باش يكون عندنا اسبوع شيق جدا، يكون عندنا فيه بزاف ديال لي زاستيوس جداد، وغيكون عندنا فيه بزاف ديال لي سيونس وبزاف ديال المفاجات. فانتظرونا. الله يجازيكم بخير. وعلموا الناس ديال العربيه وليو يجيو عندنا، غادي نبداو خدامين كالكو سيونس بالعربيه. ما بغيتهمش ما يضيعوا، ما بغيتهمش ما يبقاو في دار غفلون، بغيتهم يجيو يستافدوا معنا. الله يجازيكم بخير. نتوما المسؤوليه ديالكم هو توصيل المعلومه، وصلوا لهم المعلومه. الله يرحم والدي. اذا قبل ما نكمل هادشي اللي غيدير سكرين يدير سكرين، غادي نحل لكم لي كومونتير، ربما يكون شي سؤال او شي راي او شي ملحوظه او شي حاجه نعاودو نناقشوها او نشوفوها. مزيان. بيلا بوك مزيان، لمياء مزيان، فاطمه مزيان، آية مرحبا، اتس مزيان. مهم
بلا ما نبقاو نهضر بزاف. استاذ اونغوجيستخي اللايف عافاك استاذ، حق الله العظيم راه ديما كان اونغوجيستخي اللايف ما عدا لو وقعوا مشاكل تقنيه. ريفيزيون ديال الميكانيك جايه ريفيزيون ديال الميكانيك جايه كل حماس وطاقه، كل حماس وطاقه. ان شاء الله الاسبوع المقبل غيكون اسبوع زوين. داكشي قلت لكم ما غنحطش لكم لو بروغرام ديال لا سيمين كامله، غادي نبقى نعطيكم لو بروغرام دو شاك سيونس دو شاك جور. انت ديما عينك على القرص، فين ما تشوف نوتيفيكاسيون طلعت ديال انستغرام سير شوفها، شوف شنو قال فيها الاستاذ. اقسم لك يمينا غترتاح. هو الراحه ديالك راهينه بالخدمه ديالك. انا راه غير واحد كاتاليزور، انا مجرد كاتاليزور. هاد الخدمه ديالي هو الكاتاليزور بوغ اكسيليري لا رياكسيون. انت لا رياكسيون، انت هما لي رياكتيف، وانت هما لي برودوي. خاصك تكون خدام مزيان، خاصك ما تبقاش تامل بالخرافات، خاصك تكون زوين. واخا بعض المرات داك الزين داك الجمال ما تيبقاش دائم بطبيعه الحال يتذبذب، ولكن كنحاول ما امكن نخليه دائما زوين. والله يسخر لكم والله يسهل عليكم. عدنا دونك ما بقاوش عندنا مشاكل الحمد لله. فيما هو ما بقاوش عندنا مشاكل فيما هو معرفي. وليتي كتعرف الحمد لله، وليتي كتعرف شنو هو ايلونغاسيون وشنو هو اسبي وشنو هو الفرق بيناتهم وشنو هي لا غولاسيون بيناتهم. مزيانين. مؤخرا جاني واحد السؤال، هو سؤال اذا سمعتي ليه منطقي، ولكن اذا حللتيه غير منطقي. شنو هو السؤال اللي جاني؟ السلام عليكم. ندير الطياره، سمحوا لي ندير الطياره كامل الاسف. شنو هو السؤال اللي جاني؟ هو سؤال اذا سمعتيه منطقي. شنو هو السؤال؟ اسمع، قال لي واحد التلميذ عافاك استاذ. قلت له نعم. قال لي يا استاذ، قلتي لينا بان tous les points d'un milieu répètent le même mouvement de la source S pour la première fois. قلت له définition. قال لي اذا ما يمكنش تكون عندنا شي حاجه سميتها opposition de phase. قلت له علاش؟ قال لي ياك استاذ كيف ما اس غطلع فيغ لو او ام تي غطلع فيغ لو او ام تي غطلع فيغ لو او، دونك علاش غنقولوا opposition de phase؟ دونك هذا شي واحد اذا كان ما فهمش وسمع السؤال غيقول بصح. ولكن درتي لاناليز مع راسك، شنو هي كيفاش كنقارنوا حنايا اوبوزيسيون دو فاز مع اون فاز؟ راه خصنا نقارنوهم في نفس اللحظه، راهم كلهم كيتحركوا في دقه واحده. انت لاحظ معايا، شوف معايا، غندير معاك تجربه دابا. شوف معايا، لاحظ معايا، شوف معايا، شوف بق. دابا انا وياك عندنا هنايا جوج ديال النقط كتشوفهم، هادي اس وهادي ام. شوف غندير معاك العرض بطيء. عندنا لا كورد غادا هي زود. شوف معايا التجربه، غندير معاك التجربه. عندنا لا كورد هي طاق، خذ معايا هذا اس طق، زيد الزود، خذ معايا هذا ام. شوف معايا مزيان عرض بطيء. شوف معايا اول موفمون دارت اس، شوف لاحظ معايا فيغ لو اس بدات الموفمون علاش ام ما كتحركش؟ باقا ما وصلتهاش لا بيرتورباسيون، باقا مالها ما وصلتش لا بيرتورباسيون. مزيان طلع معايا دابا ام، شوف معايا دابا ام، شوف معايا دابا ام، وصلت لا بيرتورباسيون حتى هي طلعت. شتيها كيفاش كيتحركوا هادو؟ اون فاز. شنو هو البروميي موفمون بوغ اس فيغ لو او؟ شنو هو البروميي موفمون ديال ام فيغ لو او؟ كيما لاحظتوا ياك، وهما بجوجهم دابا اون فاز. كنقولوا امنتي، تيقول لي امنا، صدق الله العظيم. كنقولوا حي. اجي معايا واحد اخر، لاحظ معايا. خذ معايا هذا اس لاكورد حبل زوز باق تشيك ام. شوف معايا، دونك شوف معايا اس، انا غنبدا باس. شوف معايا اس، واحد جوج ثلاثه طاق. شنو دارت اول موفمون فيغ لو او؟ اما انا ما كتحركش، باقا ما وصلتش لا بيرتورباسيون. كاين شي مشكل؟ لا ما كاينش مشكل. شوف معايا دابا ام شنو غيوقع عليها؟ تصنت ليا ام شنو خصها دير اول مره؟ خصها دير موفمون فيغ شكون؟ فيغ لو او. هاهي فيغ لو او طاق. كيفاش ام و اس؟ فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. يعني راه ملي كنبغي نقارن جوج نقاط ما كنقارنوهمش بوغ لا بروميير فوا. بوغ لا بروميير فوا كلشي كيتحرك بحال تو الموند تيتحرك بحال.
نعطيك مثال واحد اخر ما ندير يدي ولا نعطيك مثال واحد اخر. غنمشيو انا وياك للتيران، التيران ديال كرة القدم كنديرو الموجة اييه مزيان. انا جالس من هذا الشيء التيران هو هذا وانت جالس من الجهه اللي من الليل ياك. دابا انا ملي غتشوفني درت بحال هكا وجلست انت غديرها لا شنو غدير؟ غتسنى تحرك هذا وتحرك هذا وتحرك الاخر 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 تيتحرك هذاك اللي حدا كيطلع ويهبط انت تطلع وتهبط. انا وياك كي درنا شنو درنا؟ لو ميم موفمون بوغ لا بروميير فوا. الموجه غنديرو التيران حنا غنبدلوها 2020 اللي غنبدلو ما غنبقاوش نوقفو ونجلسو لا غنبقاو نوقف نجلس نوقف نجلس واحد 10 مرات. اذا انت ملي غدور الدوره انت شنو غدير؟ انت اول حاجه غتوقف ولكن من بعد غتبقى توقف وتجلس توقف وتجلس توقف. الا كان لاربير كيشوفنا حنا بجوج يقدر يشوفنا حنا وياك كنديرو بحال هكا شنو غيقول؟ اوبوزيسيون دو فاز. ويقدر يشوفنا كنديرو بحال هكا شنو غيقول؟ اون فاز. يعني حيد من بالك هاد الفكره الجهنميه اللي قلت لك في الاول ما كايناش لا صحه لها. انا دابا عطيتك دوز اكسبيريونس شفتيهم بعويناتك فهمتيهم نسى انسى. الله يعاون نايس تري بيان. دونك ما كاينش مشكل ما كاينش مشكل يا وليداتي ما كاينش مشكل. غادي نجي انا باش نكملوا هذا الريزومي غنجي انا وياك هنا باش نكملوا الريزومي. لاحظ معايا غنكمل انا وياك الريزومي هنايا الله يرضي عليك غنكمل انا وياك الريزومي هنايا. عافاك غندير معاك انا هنايا اون فاز. هاد فيه هي فاز صافي الدراري فيه هي فاز اون فاز. شنو معنيتها؟ على ان دو بوين ا بي كيساوي لنا شكون؟ كيساوي لنا كالوندر ياك افيك كا ابارتيان فين؟ ابارتيان ا ان ايطوال. اجي معايا فاك هنايا غنديرو انا وياك هنايا اون اوبوزيسيون دو فاز. اون اوبوزيسيون دو فاز شنو معنيتها؟ يعني ا بي كتساوي لنا شنو؟ كتساوي لنا جوج كا زائد واحد على جوج لوندا. قلت لك كيفاش تلقى هادشي نتايا كيفاش تلقى هادشي نتايا؟ غتشد ا بي غتقسمو على لوندا لقيتيه واحد جوج ثلاثة ايتترا راه فاز. غتشد عاوتاني هنايا ا بي تقسمو على لوندا لقيتيه شي حاجة فاصلة خمسة بالكالكولاتريس اوبوزيسيون دو فاز. هما اللي كاينين في الباك ما يمكنش تلقى بيناتهم حيت كاين بيناتهم بحال ملي كنقول لك هاد لو بون وهاد لو بون شنو كتقول لي انت؟ اوبوزيسيون دو فاز. وملي تنقول لك هاد لو بون وهاد لو بون شنو كتقول لي انت؟ فاز لان هنا كاينه لوندا وهنا كاينه نص لوندا. ولكن ملي تنقول لك ما بين هنا وهنايا ما فاز ما اوبوزيسيون دو فاز كيتسمى كوادراتور كيتسمى اون كوادراتور دو فاز. ما عندناش حنا في الباك في المغرب ما عندناش. عندنا يا اما فاز يا اما اوبوزيسيون دو فاز وبس. الله يعاون الله يعاون. نحل لكم لي كومونتير نشوفكم. ربما كاين شي سؤال ربما كاين شي ملحوظه ربما كاين شي حاجه ما مفهوماش قول لي. حيد عليا دوز حيد راك مقيد. الله يعاون الله يعاون بسلامه. وانا كنوصيك راه غنساليو اللايف اليوم ان شاء الله ونبغي كل واحد يحطني في ستوري ديالو. طلب هذا يلا نجيكم من الاخر. طلب غنطلبكم طلب خاص الله يجزيكم بخير. كل واحد ملي غنساليو غيحطني في ستوري عنده. كل واحد 2000 تما 2000 ستوري فيهم نور الدين فيزيك 2000 ستوري فيهم نور الدين فيزيك اليوم ان شاء الله بحول الله. طلب خاص باش عافاك حتى واحد ما يبقى ما غادي يجينا. بغينا يجينا اليوم الحد غدا الحد يجي كلشي اثنين نبداو كلشي اثنين غنديروا لي كور اكسيليري ديال لي كور اكسيليري اثنين غنديروا المراجعه ديال المراجعه. بغيت اليوم في الليل تكون نور الدين فيزيك في جميع لي ستوري. الا كنت محبوب عندكم بغيت اليوم في الليل يكون كلشي لي ستوري فيهم نور الدين فيزيك. الله يسخر واخا حيد علينا هذا الشيء وصافي تفهمنا المساله هذه. حيد عليا هادشي. غادي نشوفوا بونيس ماشي بونيس غنشوفوا لا سويت غنشوفوا غير لا سويت. من مور هادشي شنو كاين استاذ؟ من مور هادشي كاين واحد المساله. شنو هي المساله؟ كاين عندنا يا سيدي ديك القضيه ديال ديفراكسيون. عندنا ديفراكسيون كيف ما قريتو ولا كيف ما قارين بان كاينه في جوج بلايص. كاينه في لي زوند ميكانيك وكاينه في لي زوند لومينوز. لي زوند لومينوز انا غنخليهم حتى نهار الاثنين صافي باش ما نكثرش لكم بزاف. اليوم يلاه نكمل معكم الدرس ندير معكم شي مثال ولا جوج دي بونيس ونمشيو بحالنا صافي. ساعه ولا ساعه وربع ولا ساعه ونص في مسالين مزيان. ونهار الاثنين نديرو لي زوند لومينوز صافي. لي زوند لومينوز نهار الاثنين ان شاء الله بحول الله.
دونك هادشي ساليناه ما عندناش فيه مشكل. غنمشيو بحالنا دابا. ساهله ماهله ساهله ماهله، زوينين مريحين ناضيين فنيولين رائعين ممتازين. دوك لي فيديو اللي حطيت لكم في اي جي تي في ديال سيونس مات راه ماشي ضروري غير سيونس مات اللي يخدموهم، حتى بيسي خدم اخويا مع راسك. عطيت لكم واحد ديال ار سي زوين وواحد ديال نوكليير زوين، يعني سير انت قلب على الامتحان. راه ميمكنش نحط لكم امتحان تمايا، راه الامتحان غيكون عندك، الامتحانات غيكونوا عندك. خدم الامتحان وشوف لا كوريكسيون وستافد. كاين شي سؤال صيفط ليا الله يسخر. مزيان. دابا غندوزو للديفراكسيون. ديفراكسيون بالعربيه الحيود، ظاهره الحيود. هاد الحيود شنو معناتها ديفراكسيون؟ بالتفسير البسيط سي لو شونجمون دو لا فورم دو لوند ابخي ان اوبستاكل. غادي نجيبو اوند غدوز من بعد اوبستاكل، غنشوفو واش لا فورم ديالها غتبدل ولا ما غتبدلش. صافي تبدلات كتسمى ديفراكسيون، ما تبدلات ماشي ديفراكسيون. ما عندناش السميه ديالها، ما سوقناش حنايا. عندها سميه ولكن حنا في الباك ما سوقناش. ماشي ديفراكسيون. مزيان. دونك عندنا جوج حالات، عندنا حالتان. انا غنديرهم لك هنا. كاين عندنا جوج حالات. الحيود ماشي حيود، با ديفراكسيون. ديفراكسيون با ديفراكسيون. وغنطلقك اليوم تخدم التمارين ديال لي زوند ميكانيك. اليوم تمشي تخدم التمارين ديال لي زوند ميكانيك. اليوم تكا عليهم. فيما تبان لك شي تمارين ديال لي زوند ميكانيك هبط عليه خدمو الله يسخر. وانا غندلوح لكم دي فيديو قصار، جوج وطنيات ولا ثلاثه في اي جي تي في. خدمهم شوفوا ان شاء الله. نقدر نبداو اليوم في الليل ولا غدا ان شاء الله. خدمهم ان شاء الله بحول الله. دونك الحيود ماشي حيود. شنو تيوقع؟ تيقدر الاستاذ يرسم لي الشكل ديال اوند بطريقه واحده اخرى، سورتو فاش كنكونوا في كوف دو يعني داك الاناء اللي تيكون فيه الماء. راه كاين في اللابوغاتوار الناس اللي تيديروا لي زيكسبيريونس واحد الكوف متوازي مستطيلات كيعمر بالماء فيه بريز فيه الضوء فيه كلشي. واخا كيفاش كيرسم لي الاستاذ؟ تيرسم لي الاستاذ بحال هكا، تيعطيني دي تخي. دوك لي تخي كيتسموا لي كريب، يعني القمم لي ماكسيموم. تعطيني غير لي تخي. لي تخي تعطيني غير لي تخي. انت هذا الشيء من الفوق تتكون لا ريغليت كدير مسطره كدير طرق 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 تيبان لك من الفوق هكا. الا شتي من جنيب من هنايا شنو تيبان لك؟ تيبان لك هذاك التخي هو الماكس متفقين وياك؟ يعني دابا الا جبت لك بان هذه لا سورس اس انا وياك، وقلت لك بان هنايا عندنا واحد لو بوين سميتو ا، وقلت لك انا وياك بان هنا عندنا واحد لو بوين سميتو بي، وقلت لك دابا انايا انت غتجاوب شويه اس بي واش كيتحركوا فاز ولا اوبوزيسيون دو فاز؟ شنو غتقول لي انت؟ تلاحظ معايا شنو غتقول لي؟ غتقول لي بان اس بي كتساوي لنا شكون؟ كتساوي لنا جوج لوندا. علاش؟ لان ما بين الماكس والماكس هو لوندا، يعني من اس سلبي جوج لوندا، يعني الاكسيتا شكون هو هاد الجوج مالو ابارتيان ا ان، يعني اس اي بي مالهم فيبر اون فاز. هاد صافي نتفقوا على بان نكتبها صافي في هي فاز راه معروفه في الالكتريسيتي. مزيانين. واخا وغنجي انا وياك الا خدينا اس ا شنو كتساوي؟ كتساوي 1.5 لوندا. شنو وصيت انا 1.5 انها اوبوزيسيون دو فاز، يعني اس اي ا مالهم فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز، اون اوبو دو فاز، اون ايفون دو فاز، اون اوبو دو فاز، اون سامسونج دو فاز، اون اوبو دو فاز. عقل عليها اوبوزيسيون. مزيان. تيجي البروف كيعطينا هنايا واحد لوبستاكل ها بحال هكا اوبستاكل افيك اون فونت ا. مزيان. شنو تلقاو ما يلي. لاحظ معايا مزيان. تلقاو بان داكشي كيدير زوج كتولي سيركولار. ولا بغيت ترسمها كتجيب بيركار كتحطو هنايا وكتشوف هاد لوندا شحال فيها بالبيركار كتحطو كدور نصف دائره. جوج لوندا كتحط بيركار كدير جوج وكتبقى غادي بالبيركار باش كيجيو قد هادو قد هادو. علاش؟ لان لوندا اللي كاينه تمايا ولوندا بريم اللي كاينه هنايا تيبقاو متساويين. لونداواس كيبقاو متساويين. عقل لونداواس كيبقاو متساويين. شنو كتسمى هادي؟ كتسمى اوند انسيدونت، وهادي كتسمى لنا اوند
ديفراكتي. دونك هاد لوند انسيدونت لوند ديفراكتي كيبقاو عندهم لي ميم كاركتيرستيك، يعني لا فيتاس كتبقى نفسها و لوندا كتبقى نفسها و لا فريكونس كتبقى نفسها، يعني ما كيتغيروش لنا لي كاركتيرستيك ما كيتغيروش صافي. دونك شوف كي سميت هذه سميتها ديفراكسيون. عندها كونديسيون، شنو هي لا كونديسيون ديالها؟ هي ان ا تكون اصغر من او تساوي لوندا. ما تدويش معايا، ما تحكيليش، ما تقوليش، ما بغيتش نعرف، خليني بوحدي نهضر، خليني نحكي، خليني نعبر ونرتاح، خليني نريح ونرتاح، خليني نحكي، خليني نعبر. اشنو هو هذا؟ اشنو هو هذا يا خويا؟ شنو هو هذا؟ هذا يا صديقي ما هو الا علم يوحى. ساهل، عفوا استغفر الله، باش شي واحد يكون شي واحد تيتقلق. علم يوحى المهم فيها ان، اسمحوا لي. دونك عندنا هنايا عفاك بالتالي لاندا. بعض المرات الاستاذ كيقول لك بان زوج تيعطيك هادشي كامل ان دي كتساوي مثلا 6 سنتيمتر وتيقول لك احسب لوندا. زوينه. شنو كتقول الاستاذ؟ على ان دي عباره عن 3 لوندا، اذا لوندا كتساوي لنا دي سور 3، اذا كتساوي لنا 6 على 3، اذا كتساوي لنا 2 سنتيمتر. هادو اسئله روتينيه ساهلين، تسخينات عادي، بتيت بولي عادي، ما كاينش مشكل. مزيان. دونك الا جبنا هنايا الاستاذ، جاب لك الاستاذ هنايا واحد لافونت كبيره، جاب لك هنا واحد لافونت استاذ كبيره، يعني هاد لافونت اللي عندك هنايا نتايا راها كبر من لوندا. شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ بان، سمحوا لي نزيد فيها شويه. شنو كتلاحظ نتايا؟ كتلاحظ انت بان طرق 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 تيبقى نفس لافورم. دونك الا كانت عندك هذه بطبيعه الحال حنا عارفين بان هذه هي لوندا، هذه كتبقى عندك شنو هي لوندا بريم، ودائما لوندا كتساوي لا لوندا بريم، ولا السرعه لا فيتاس كتساوي لا فيتاس بريم، ولا فريكونس كتساوي لا فريكونس بريم، دائما ودوما ديما توجور. زوينين. هنا كاين بونيس، عقل لا رضيع. هاد البونيس غنهضر عليه وغنتكلموا عليه وما تقلقش، يعني ضبط معايا امورك وخليك زوين. واخا شنو هو هاد البونيس هذا؟ هاد البونيس كيقول سيدي شي حوايج شي كل ليلة ما عمرو ما رد البال فيهم. مزيان. شنو هما هاد الحوايج؟ دابا نورمالمون هاد الشكل هذا اللي عندنا هنا ماشي او تساوي، هاد الشكل اللي عندنا هنا بالضبط ا انفيريور ا لوندا، حيت او تساوي فيها شكل واحد اخر. يعني الا كان عندك ا تقريبا كيساوي لوندا تيكون شكل واحد اخر، كيكون واحد التشكيل زوين. شنو هو هاد التشكيل الزوين؟ تيكون عندك بحال ما هكا الزوت الطاق، الزوت شكون هي دي لونغ انسيدون. والا كنتي هنايا عندك هذاك الاوبستاكل، وعندك هنايا الاوبستاكل، شنو تيكون عندك؟ تيكون عندك داكشي اللي كيخرج تيخرج غير هكا، تيخرج غير هنايا. تنقول لي زالب انايا بحال الويفي، بحال الويفي. عقل عليا بعض حيت بعض المرات كنلقاو الاستاذ ما كنفهموش، كنلقاو الاستاذ المرات راسم ليا بحال ما هكا، بعض المرات راسم ليا بحال ما هكا. انا ما ديما كنجيب تنقول بجوج راه ديفراكسيون كنمشي لا، راه هذا نورمالمون ستريكتومون انفيريور ا لوندا، صغر قطعا من لوندا، وهذا تقريبا هي راه صغر منها ولكن تقريبا تساوي لوندا. علاش كتقول لنا الهضره استاذ؟ علاش؟ حيت واحد العام اسمع عقلش من عام وقيلا يا اما 17 يا اما 16 يا اما 2016 يا اما 2017 تترجعوا للوطنيات. عطاوهم هنا لاحظ معايا، شوف معايا. بحال عندنا هنا واحد لونغل طيطا، شنو كيتسمى هذا في لي زونغل لومينوز؟ ايكار اونغولار. قال لهم حسبوه. تصور معايا الاستاذ يقول حسب لي ليكار اونغولار وانت في لي زونغل في الماء، او واش فهمتوا شنو؟ عندنا سيدي عطاهم بحال هكا طق طق طق، ما رسموش لهم الشكل كاع، واقيلا ما رسموش لهم الشكل. السؤال كالكولي ليكار اونغولار ديال لوند ديفراكتي. كلمة الشكل وقع لي شنو تيقول؟ وانا تيقول استاذ قرانا ايكار اونغولار في لي زونغل لومينوز، ودابا هنا عطاوه ليا في لي زونغل ميكانيك في الماء. ايوا وكيفاش؟ عادي، راه عندنا اون انالوجي ما بين لي زوند، عندنا مماثله. راه الديفراكسيون اللي كتوقع في لي زوند ميكانيك راه هي اللي كتوقع في لي زوند لومينوز، وكتوقع حتى في لي زوند سونور تحت السيونس مات، حتى الصوت. الا جبنا دابا واحد الشقه هكا، واحد الشقه هنايا هكا، وجبنا باف من الجهه الاخرى، راه الا درت ودني هنا نسمع، ولا زيدت واحد شويه هكا ما نسمعش.
علاش؟ لان لا فورم ديال الصوت كتبدل، راه غنشوفها معكم في واحد الوطني. اذا استاذ شنو كتفهم انت؟ يعني لي كاركتيرستيك ديال لي زوند ما كنبقاوش حنايا نشوفوا الحالات الخاصه، واش ميكانيك ولا سونور ولا لومينوز. اذا كانت كتوقع لي زوند، كاين دي كاركتيرستيك تيوقعوا لي زوند بحال ديفراكسيون، كيوقعوا لي زوند كاملين ميكانيك. بطبيعه الحال ميكانيك حيت سونور وصلوا ميكانيك او لومينوز. يعني الا ملي غتبغي تحسب ليا لو تيتا، هذا عندك شكون هو؟ ولا شكون هو لوندا؟ تيتا شنو قلنا عليه؟ تيتا شنو قلنا ليلكتريسيتي شنو كيساوي ليه؟ تيساوي لوندا سوبر. حتى هنا كتحطو تيخرج كعفاك بياش بالراديان. خليك فاكر، خليك فاكر، خليك عاقل، خليك زوين، نايس. صافي الدراري، صافي الاخوان. انايا كنحاول نتفكر كل ما يروج، كل ما يخالج تفكيري. السلام عليكم. وي خويا. لا عرفت، انا غير ما بغيتش نخربق الاخرين. عرفت راني هنايا بين قوسين راه تحت كتبت لكم اس انفيريور ستريكتومون. عرفت راه لا، ولكن هذيك لا كونديسيون اللي كتبت تما ديال ديفراكسيون دون مانيير جينيرال. صافي، وتحت منها راه كاتب تحت من هذيك ا انفيريور ستريكتومون، وهذيك اللي كاتب على اليمين راه كاتب ا او ايكار. فهمتيني؟ خليك معايا، خليك معايا بلاتي، خليك معايا، خليك معايا، خليك معايا، خليك معايا، خليك معايا، باقي معايا. صافي الاخوان، نحل لكم لي كومونتير نشوف شنو واقع. ماذا يحدث لديكم؟ هل من جديد؟ زوينين، ميمكنش تكونوا الا زوينين، ميمكنش تكون الا زوين. لا يمكن، يستحيل، لا يمكن، ميمكنش تكون الا زوين. راه لحت لكم اللايف الاولاني في يوتيوب، والثاني هو كيطلع، وتا هو غيطلع ان شاء الله. الدرس ديال اتوم ميكانيك نيوتن فاسيل ماسين، غنخلي اخر حاجه غنخدموا بها. عندنا ما نديرو به دابا بلاتي. غير سي فورسي راه في بالي انا نقرا لي شي وقيت، حيت خاصني لي على الاقل واش مطلوب نرسمو مظهر الحبل. لا، سير الله. ميلو ديسبيرسيف هو اللي غندير دابا. دوز حيد. باقا لنا 10 دقائق باش نحاول هاد اللايف. انا غنحاول هاد اللايف نساليه في ساعه باش تمشيو ترتاحوا ونخليو لي زوند لي مينوس من بعد. دوز معايا بعدين نمسح السبوره. دوز معايا بعدين نمسح السبوره. باقا لينا ميليو ديسبيرسيف، مازال لينا ميليو ديسبيرسيف. وسط مبدد. اسمع معايا، وسط مبدد. ما غنطولش معاك بزاف الهضره. ما غنطولش معاك بزاف الهضره. فهمت؟ شو معايا ميليو ديسبيرسيف. ما غنكثرش هضره بزاف. ميليو ديسبيرسيف شنو معنيتو؟ شنو ممكن تنقولوا فيه؟ شوف معايا. سي لا فيتيس de propagation مالها dépend de la fréquence automatiquement milieu dispersif.
تيجي تقول لي ما فهمتش، تقول لي من حقك تسمع الجمله وتشوف هادشي تقول لي ما فهمتش، من حقك. كيفاش كتحط لك في التمارين هاد القضيات؟ اسمع معايا اكزامبل. كتكون خدامته بواحد لا فريكونس ان ا كتساوي 100 هرتز. لا فريكونس كتكون بالهرتز ما قلتهاش قبيله. كتلقى بان لا فيتاس في واحد كتساوي لنا 10 متر باغ سكوند. كيبدا الاستاذ لا فريكونس كيدير ان 2 كتساوي لنا 200 هرتز. كتلقى بان لا فيتاس في 2 كتساوي لنا 14 متر باغ سكوند. شنو لاحظتي؟ غيرنا لا فريكونس تغيرت لا فيتاس. شنو كتلاحظ؟ ان لا فيتاس ديبون دو فريكونس، اذا ميليو ديسبيرسيف. بحال ما كنفهمها. الا بدلتي لا فيتاس، عفوا الا بدلتي لا فريكونس وتبدلات لا فيتاس، عرف بان الميليو ديسبيرسيف. يعني هذا الشيء غتفهم بان الميليو ديسبيرسيف. بحال ما كنعقل عليها. سورتو في لي زوند ميكانيك. ندوزو لي زوند لومينوز نعاود حيت كاين عندنا في لي زوند لومينوز نهضروا عليه مزيان. لاحظ معايا. والعكس صحيح. يعني الا بدلتي لا فريكونس ولا فيتاس ما تبدلاتش. بحال لير ميليو نون ديسبيرسيف. يعني واخا كنبدلو لا فريكونس لا فيتاس واخا كنبدلو لا فريكونس لا فيتاس ما كتبدلش. الو نعم كتكون شنو؟ ما فهمتش، ما سمعتش. خليتي نسالي وصيفطي ميساج. ما فهمتش شنو قلتي. ما فهمتش الجمله. ليلونغاسيون كتكون شنو؟ بوين كتكون سينوسويدال حتى هي. كتكون سينوسويدال. كنخدمو حنايا في الباك غير سينوسويدال. صافي يا المهم اكزامبل 2. هذا اكزامبل واحد. اكزامبل 2 شنو معنيتو؟ يعني نقدروا نبدلوا لا فريكونس. اكزامبل نيميرو 2 نقدروا نبدلوا لا فريكونس. يعني مثلا خدامين حنايا بان واحد كتساوي لنا 10 هرتز مثلا، ولقينا لا فيتاس كتساوي لنا 20 متر باغ سكوند مثلا، وجيتي درتي ان 2 مثلا كتساوي لنا 20 هرتز مثلا، لقيتي بان لا فيتاس في جوج تساوي اوسي 20 متر باغ سكوند. شنو عندك هنايا؟ ميليو نون ديسبيرسيف. غير مبدل، غير وسط مبدل، غير مبدل. ديسبيرسيف. بحال مثلا لير. دابا في الجيتار دوك لي كورد كل واحد عنده فريكونس ديالو، ولكن لو سون كينتشر بميم فيتاس. يعني لير نون ديسبيرسيف. ولكن فاش كندوزو للماء، فاش كنديرو دوك الماء ديال قبيله طرق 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 طرق، راه الا تحركات بزاف لا فيتاس كتبدل. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. هادشي اللي كاين وما كاين ما احسن. لايف خفيف ظريف. كنتمنى تكون طرقنا المسمار ديال لي زوند ميكانيك، وباش نكملوا التطريقه ديال المسمار ديال لي زوند ميكانيك باش نكونوا زوينين، غادي نحط لكم التمارين ديال لي زوند ميكانيك في الفيسبوك، في الجروب فيسبوك، وغنبارطاجي معكم لو ليان يما اليوم في الليل يما غدا باش تطلقوا يديكم فيهم. دونك غادي نحبس هنايا. الله يرحم والدينا الدراري. غادي نحبس هنايا ونتمناو ان شاء الله نكملوا هادشي نهار الاثنين. لاندي ان شاء الله بحول الله غنديروا لا سويت ديال هادشي. المهم غير البوست غنحطو لكم، البوست غنقول لكم فيه كلشي. ميرسي بور فوتر اتونسيون. ما تنساوش يلا